We have breaking news of a major explosion in the city of Beirut, Lebanon. Breaking news this evening, there has been a huge explosion in the Lebanese capital, Beirut. Deadly port explosion in Beirut. At least 300,000 people have been displaced by the catastrophe. The blast had a radius of at least 9 kilometers. The explosion happened in the city's port area. Rocked the whole city. And describes the damage as extensive. It was felt as far as Cyprus, some 240 kilometers. It shattered windows over a large area. Many people thought there'd been an earthquake, in fact. Homes as far as 10 kilometers away suffered damage. Looks like a war zone. We're hearing reports of ceilings collapsed, balconies knocked down, glass everywhere. People were left trapped under the rubble. Very, very large explosion. Enormity of what appears to be a secondary explosion. Massive explosion, certainly one of the largest I've ever seen. It throws a mushroom cloud up into the sky. Massive devastation at the port of Beirut, with bodies everywhere, shipping containers mashed and overturned. Windows are blown out, the facades of buildings are blown out, and the damage is extensive. I've even seen someone in Cyprus, which is an island out in the Mediterranean, saying they heard and felt the shockwave. بعد ما حكيت معكم اليوم دقيقة ما بينقال شيء أكثر من ما بينقال شيء مش معقول ما بينقال شيء أكثر من هيك. ما عم فرجيكم بيروت تقول إنه بيروت بشعة، بس عم فرجيكم ما عم فرجيكم بيروت، في الأخبار تخبركم عنها، بس تشوفوا هيك على الأرض قديش لبنان عايزكم، قديش بيروت عايزتكم. شيء مش معقول. عشرين 25 سنة حرب ما عملت بلبنان يلي عملتها كبسة زر. شي ببكي، شي بفضي الدم من الشرايين.
ببيروت نزلت على الارض 7 مرات. بيروت نزلت على الارض 7 مرات وهيدا يمكن الثامنه، بس نحن ما بنستسلم ابدا، وكل هيدا الشيء رح يرجع يتظبط لانه نحن بنكفي وما بنموت، وهيدا بلدنا وما رح نتركه بحياتنا. منآمن بربنا ومنآمن انه ما بيترك حدا. من بعد ما برمت بيروت اليوم على بكره تقريبا برمنا الاشرفيه، برمت اغلبيه المحلات، فيني اقول لكم انه ما في شخص اليوم ببيروت وضواحيها مش متضرر، ولا حدا. كميه الازاز اللي على الارض، كميه الدمار، كميه الاشياء المعطله ومكسره، كل لبناني اليوم بهيدي المنطقه يعني بيروت مع يمكن شي 15 كيلومتر حواليها مضرر كتير كتير كتير. فبس تعرفوا انه كلنا لازم نكون واقفين مع بعضنا وكلنا لبعضنا تنرجع نبني هذا البلد عن جديد. خليني افرجيكم داون تاون بيروت يلي هي ذا ايكونيك بيروت، كل العالم حكيت عنها، اللي كانت هي اساس باريس الشرق الاوسط. شو صار فيها؟ نحن متطوعين لنا من امبارح من 6:30 عم نساعد اللبنانيه، بالنهايه نحن لبنانيه، نحن موعد كل مواطن لبناني. أنطوني اشتقت لك، الحمد لله على سلامتك. 380 كيلو سفيحة، عم بتشوف لك كم علبة على الضابط، 412 علبة، أكثر من 17,000 حبة سفيحة، و150 ربطة خبز. شباب هلا جبنا أول نقلة سفيحة طازة من بعلبك، وهلا جاي النقلة الثانية. كول وطعمة وسيف سايد. كانت هي المبادرة لبعلبك، كنا متفقين انه هيدي يتوزعوا للفقراء ببعلبك للعائلات الفقيرة، بما انه صارت هيدي الحادثة الأليمة كتير. حتى فقراء بعلبك ما قبلوا الا هن نعطي للناس اللي بحاجة، هلا ونوقف حد بعض ونضلنا حد بعض. نحن بنك الغذاء اللبناني، اليوم دورنا كتير أساسي على الأرض. نحن دورنا مكافحة الجوع. للأسف اليوم عم نكافح كارثة كتير كبيرة، فما قدرنا ما نكون موجودين ونساعد عن جد أهلنا ببيروت، لو إنه مساعدة كتير صغيرة. نص الكمية أخذتها الليبانيز فود بانك، النص الكمية حنفوت بيت هلا من هون ورايح هيدا الحارة كله. صح كلنا زعلانين وقلبنا هيك محروق، بس هيدا المنظر بكبر القلب. هذا اللي عم بكنس، وهذا اللي جايب اكل، وهذا لبنان اللي بنحلم فيه. ما بدنا اكثر من هيك. يلا ان شاء الله. نحن جمعنا بعضنا، نحن رفاق بالثوره كلنا سوا. نحن مجموعتنا، نحن فرد مجموعه، انا وواصف الحركه والمجموعات كلها سوا. عملنا الخيم هون، وجانا نداء للشعب اللبناني اللي بيقدر يعطي تبرعات لكل العيال المنكوبه بجميزه، بالاشرفيه، بالرمال، بالكارنتينا، برش حمود، الدوره، مشان نقدر نساعدهم قدر الممكن. عم نساعد بكل شيء، حتى بالنايلون للعزاز، للشبابيك، بالتلزيق، كل شيء مواد غذائيه معلبات. في عندنا كذا قطاع هون، في عندنا خيمه الميديكال، في عندنا المواد الغذائيه، في عندنا المي، في عندنا التكنيس، التنظيف، النجارين، المهندسين، الكهربجيه، من كله سوا موجود. عم نبعتن على البيوت على 70 58 31 34. اي انسان منكوب راح بيته
بهذا الانفجار النووي يتفضل لعنا على ساحة الشهداء. نحن جمعية جرين اورينت جايين من الشوف لحتى نساعد الشيء اللي صار لهون، بس هيك يعني مساهمة بسيطة الشباب والصبايا من الشوف لحتى بس نكون عم نحط هيك يعني تفاحة بس لا أكثر ولا أقل، حجر صغير يعني. ولا واجهة ازاز بيروت. الشبيبة فوق جاي على الشغل على اساس هيدا اللي باقي من الشغل. لكان جيلبير مدور سكوت دي ليبان كوميسار برانش اكليرار. جمعية كشافة لبنان هي جمعية شبابية منتشرة بكل لبنان. الرول تبعنا دورنا نحن هو الاديوكاسيون دي جون، نحن بنعلم هيدي الشباب يكونوا انفولف بالكوميونيتي تبعهم، يكونوا عم بيساعدوا حواليهم ويكونوا بذات الوقت عم بيشتغلوا على البروجريسيون تبعهم، عم بيتعلموا هن وعم بيتقدموا بالحياة تيكونوا دي بون سيتويان. الفاليوز تبعنا والقيم تبعنا بتقلنا انه لازم نكون موجودين على الارض وعم نساعد كل هالعالم اللي هي متضرره اليوم من الشيء اللي قطعنا فيه. كرمال هيك بلشنا دغري من اول ما صار الحادث، عملنا مثل اكيب صغيره نزلت على الارض بالليله اللي صارت فيها الحادثه. عملنا اكيب نزلت على الارض، عملت اسسمنت، شافت وين فينا نساعد، وين فينا نكون نحن عم نشتغل، وبذات الوقت هيدي الاكيب كانت عم بتساعد دايركتلي يعني مطرح ما قدرت تساعد. من بعدها دغري خلقنا بيز لنا بالحكمة أشرفية بمدرسة الحكمة اللي هي كمان من أكثر المطارح المتضررة. أنا اليوم بمساعدتكم جايب لهم الكشافة 4 مليون ليرة. ان شاء الله بقدر بدنا نشوف كيف بدها تفوت بالبروسيجر مضبوطه هيدا، بس ان شاء الله بقدر نجيب اكثر تشتروا فيهم كل الاغراض اللي عايزينهم. اذا عايزين اكل نحن حدكم، اذا عايزين رفوشه كل شيء تا ما حدا ببيروت تنزل له دمعه. اكيد ما بعتقد في حدا ما بيعرف فورم دو بيروت على مدخل بيروت بوجه برج حمود قبل الدوره قبل الكارانتينا. فورم دو بيروت من اعظم محلات العمل فيهم ايفنتس حد البيو 18. فورم دو بيروت من بعد اللي صار نهار الثلاثاء عبالي فرجيكم اياه تعرفوا قديش قوه البلاست، وعبالي فرجيكم اياه تنشوف قديش فينا نرجع نساعد وندعم ناس مثل هالاشخاص اللي حطوا ملايين الدولارات على اشغالهم اختفوا بلحظه. جمعية الكشاف المسلم جايين من كل المفوضيات من كل لبنان، عم يكون تعدادنا ما يقارب 200 شخص، عم نتوزع جوات بيروت بالاماكن المتضرره من الاشرفيه للجميزه لحديد الكارانتينا وصولا للجوامع اللي هي بوسط بيروت. صرنا على مدار 3 ايام بعد ما طلع الانفجار، الله لا يعيدوا على هيك وطن ويطلعنا منه بخير وسلامه. نحن واجبنا انقاذ الوطن، وفرقه الدفاع المدني تاعيتنا اللي هي من بين الجوالي والقاده هدول اللي قاعدين عم يشتغلوا هلا بالطرقات. حضرتك ساكن هون؟ ايه ساكن هون بالبيت هذا المثبط. بعدك عم تنام فيه او؟ لا والله اليوم هلا ما عم ننام عند رفقاتنا، عند اصحابنا، عند اصدقائنا، عند هيك شايف فيه. وهيك بتروق البال. ايه ان شاء الله تضل الضحكه على وجهك. يلا الله يبارك فيك. فولنتير سيركل، اذا بدكم تتصلوا فينا نحن عندنا بلاتفورم اونلاين thevolunteercircle.com thevolunteercircle.com وكمان فيكم تسالونا اي سؤال على انستغرام دغري بنرد عليكم.
آيس. جمعنا كل التيمز 75 people كنا اليوم. hopefully بكرة أكتر. عملنا entity سميناها ICE in case of emergency. وقسمنا حالنا، في عنا جروبات عم بيزوروا العيال بيت بيت، عم نعمل ستاتستيك شو عايزهم البيوت، شو الاشياء الميجر يلي بدهم اياها. انت من وين جاي؟ من طرابلس. من طرابلس. انتوا حراس مدينة. صحيح. جاي من طرابلس لتساعدوا بيروت. طبعا هيدا واجب حيالله مواطن لبناني تجاه اخوانه ببيروت، وهيدي الروح الانسانيه قبل الروح المواطنه لحتى. Allow me to start my video in English. After 4 days of Lebanon's catastrophic blast and disaster, after publishing more than 4 videos in Arabic, please, for all the world who doesn't understand Arabic and wants to know the truth on the ground, I decided to start my video in English. 6 a.m., 4 days after the blast, after the catastrophe, back to Beirut, all citizens of Lebanon gathered together to clean up the mess, try to remove all the dirt, went into every single household and asked what are the problems to help each other. Nobody else supported, the government didn't. It's all about us, Lebanese, together to make a big difference. Streets are very, very dangerous, closed by the Lebanese army. Some of the walls can fall at any second. There is not a single sheet of glass standing. But anyway, everything has been cleaned up. Again, if you remember the video that we shot on the first day, the difference is clear. وسهلا فيك بمركزنا بشبروح لفرسان مالطا. شفت شيء على السوشيال ميديا انه الاوردر مالت او اوردر اوف مالطا او فرسان مالطا عندهم سنتر كتير حلو بشبروح. بعتقد اغلبيه العالم بتعرفه، منظره حلو، اجواءه كتير حلوين، وهن مستعدين اليوم يستقبلوا حيلا حدا
بيته متضرر ببيروت، حيلا شخص ما عنده بيت، حيلا شخص صار عنده ضربة من الوضع اللي صار خاصة ببيروت، ويستقبلوه على القليلة من هلأ لآخر الشهر، ينيموه يطعموه يهتموا فيه، وأهم شيء يخلوه يرتاح يفضي راسه ويحضنوه تيقدر يظهر من المأساة اللي هو فيها. في بناية 2 3 كلهم فيهم منامة، قعدات، مطبخ، كتير منظم بطريقة حلوة. عن جد حلوين، قديش مرتبين، قديش مرتبين، قديه هيك فيها ارتياح. هون شو عنا؟ هون الميدة. هون الميدة هي ترويقة غدا عشاء. ترويقة غدا عشاء. كلنا بنجتمع هون وكل السيرفيس بيكون موجود لنكون كلنا نشارك الطعام سوا. هلا صار وقت نرجع على منطقة كتير بحبها وكلكم بتعرفوا كم مرة صرت نازل عليها، هي برج حمود. منطقة ما كتير فيها غنى، تعبانة، الناس كتير البيوت حد بعضهم، فحبيت اليوم بمساعدتكم بوقفتنا كلنا مع بعضنا انه اجي والتقى فيهم. بونجور انطوني، بونجور للجميع. معكم افو هلا من المفوضيه بسكوت دي ليبان. ربيت هون بهالمدرسه اللي هلا عم بتشوفوا انه مكسره مثل ما قالكم انطوني. ربيت كمدرسه ككشافه. قضيت اكثر من 22 سنه من عمري هون. الزلزال او الاكسبلوجن اللي صارت ما كان بس بهوليك المناطق. برج حمود متضرره، المحلات كثير متضرره. بونجور. اول شيء نحن جروب سمسروب صار لنا تقريبا 81 سنه. 81 سنه نحن كل الوقت بنجرب قد ما فينا نساعد العالم اللي حوالينا. طيب نحن معنا 15 مليون تنساعد فيهم اكبر عدد ممكن من العالم، من ميل ندعم الاقتصاد ونشرب المحلات، من ميل تاني كل الاغراض بيرجعوا بيتجمعوا ابتداء من بكره بيرجعوا بيتوزعوا على كل البيوت المضرره وكل العالم اللي محتاجه بالمنطقه. شيف هولي الك، من هون رايح، انا ما بقى لي دخل بالمصاري، نحن بنحط الشنطه على ظهرنا اللي فيها الانترنت وبنقلع وبنمشي. في صندوقتين من بطاطا فينا ناخذهم. اوكي. فينا ناخذ صندوقتين بندوره، وفينا ناخذ صندوقتين خيار، بنكون اخذنا 6 صناديق من هون وبنكفي. حناخذ 6 صناديق لك. اهلا وسهلا، انا بقدم لكم من عندي الصندوق كمان هديه لناس محتاجين. نتشكرك. اهلا وسهلا. نحن رح نشتري الخبزات، كل الخبزات. اوكي. بعطيك اياهم فري. لا بالعكس، نحن جايين نساعد، يعني نساعد بعضنا، بس ميرسي كثير بتعقد. بعطيك اياهم فري ما بدهم. واو كويس عن جد، واو. بتعقدوا. رح ناخذ كل الخبزات. عم بتشوف شو عم بيصير. فيها 2، فيها ناخذ 5 منهم، بيطلع بالاخر كانه اشترينا 10 حرامات. 12 جالون مي. العيال اللي رح نوصل لعندهم بعدين تنساعدهم عن جد بحاجه لربطه خبز مثل ما بنقول، مش انه هيك بس حكي عم نحكي، عن جد محتاجين لربطه خبز ما عندهم اياها. بونجور دكتور أنطوني، أهلا وسهلا فيك. أنت هلا بمنطقتنا البشورة، نزلة خندق الغميق. حبينا نعزي الجميع بالفاجعة اللي صارت ببيروت والمناطق اللي حواليها. فبنشكرك أول شيء على زيارتك لنا وعلى مساعدتك للعيال، لبعض العيال يلي تضررت عنا بالمنطقة اللي كان أوضاعهم سيئة وهلا زادت سوءا بالنسبة للحدث الكبير اللي صار عنا بالمنطقة. فتفضل خلينا نعرفك على منطقتنا وتتعرف على العيال اللي تضررت.
الولاد كانوا هون؟ لا، وحده الصغيره عم تلعب هون والكبيره عندي نايمه حرام على تختي. يلا منيح، ما حدا صار له شيء. لا الحمد لله. هذا هون في باب طار هون وباب هون. باب الكالدون طار وواحد هون باب. بونجور سيدنا. كنا قاعدين هون شحال صوت بالكوريدور. هل قد كانت الضغط حتى وصل لهون على هالمنطقة؟ وتكسر عندكم شيء؟ ايه الازاز بس. الازاز. حضرتك يعني شوي صحتك منا منيحة بتطلع على الدرج كل ما بدك تنزلي؟ ما بقى فيك، علقانة بالبيت حدا. رح ننزل من هالبناية نروح على بناية ثانية. قديش كانت ضربة قوية السقف قشط. انتوا يعني انا الحمد لله اللي كنت عم بتحمل لو كنت برا يمكن كان شي حجة قتلتني، يمكن كان ازاز وقع علي طار علي كنت راح. جود مورنينج، مرحبا عن جديد. واليوم رجعنا على بيروت، لانه بيروت عايزة دعم. من ورا كل مساعدتكم، ورا هالمبادره اللي بلشناها اللي اسمها كل وطعمه اللي صار لها اكثر من 3 اشهر، اللي تطورت شوي مع الوقت، يلي بلشت بالمطاعم، رجعت صارت بالمونه، رجعت دعمت الضياع، رجعت هلا صارت ببيروت وراح ترجع الضياع واكثر واكثر واكثر. وخليكم معنا لانه كل يوم في اشياء جديده. اليوم رجعنا على بيروت. اليوم معي 20 مليون ليره تنوزعهم على اكثر من 20 عائله. اول شيء بنبلش نحن بالاسامي تبع العالم مع نيميرو دو تليفون، العدد تبعهم واعمارهم وشو بيشتغلوا هون. بيجي من بعدها في الادريس تبع كل عائله اخذناها اون ديتاي امبارح قعدنا ندقق لهم. بيجي من بعدها مشينا على النيد والدمج اللي صار ببيوتهم. هيدا اهم شيء، كل واحد شو نيد تبعه، يعني كان عنده مشاكل حتى قبل ما تبلش الدراما، قبل ما تبلش القصه، قبل ما بيتهم يروح. نحن عم نفوت على بيوت اغلبيتهم عندهم مشاكل كان حتى قبل هالكارثه اللي اجت، يعني كان عندهم اساسا مشكله صحيه، ياخذوا دواء، فقراء اتسترا اتسترا. ميديكال اسيستنس، فود، ميلك، بده كل شيء، فود، كلوز، ماسك، انه في شغل كثير. بحب بلشت بفبروري. بلشنا من فكرة not to leave anyone behind، تما نكون عم نترك حدا بلا مساعدة أو حدا ما عنده حدا يكون يوقف حده. ما حسيت الانفجار كتير قوي وفكرت البيت هبطها. وزمطته؟ وزمطنا انا 5 قطب بظهري ومرتي 24 قطبه بايديها، والولاد الحمد لله ما حدا انخمش، 3 اولاد ما حدا انخمش. في الله اكيد ونعم بالله عن جد. خطة غذائية الله يعوض عليكم يا رب، ورح نكون عم نعطيك مبلغ الله ان شاء الله نكون عم نسندك. شكرا. وبدكم صحتكم. يعني كان يعيش من التاكسي. 12 يوم من بعد الانفجار طلعوا على البنايات، بلش يركبوا عليهم سقالة. هيدا كان في حيط هون انكسر. هيدا الشقة الثانية لصاحب الملك. هول الشقتين فتحوا شقتين. هذا اللي بقي من الباب. كسرت الدنيا بس العالم ما قشر والعالم ما انشال. كنت هون. اوف كنت هون، من هون مش هيك زمطني. يعني حيطان الحجر حميوك يمكن. حممت بدي نشف حالي من هون باي باي لبرا ورجعت فتت. خسروهم كرامتهم لدرجه رجعوا على التي في الانتين. ايام الحرب ما رجعنا هيك، بس تتعرفوا قديش رجعوا العالم 50 سنه لورا. 100%.
كتير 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 في وجع، ان شاء الله يقدر يوصل لكل العالم. ومثل ما خبروكم مزبوط ومثل ما عم تشوفوا مزبوط، الدولة ما حدا سألان، ما في غير نحن مع بعضنا، الجمعيات مع بعضنا، وان الله راد نرجع نرد البيوت احلى من ما كانت، نرجع نرد لهم كرامتهم للعالم اكثر من ما كانت، نرجع نبني بيروت احسن من ما كانت. 11 بناية ما بقي منهم شيء، ما بينمشى من هون، الطرقات مسكرة، فهول كلهم تظبطوا تنظفوا، الازاز راح، نروح نتعرف على العيال. طلع هون، يعني هول اللي باقيين. بونجور أنتوني، نحن اليوم بمرم خايل بشارع رباط. هيدا الشارع من أكثر الشوارع يلي تضررت من وراء الجريمة يلي صارت. بهيدا الشارع رح بلش في 11 ضحية، في 152 جريح، وفي 2 بالمستشفى لحديت هلا بعد حالتهم خطرة. ثالث نهار بلشنا شوي انه نحكي مع بعضنا انه شو لازم نعمل، نشوف عالم عم تجي. نحن صار في عنا سرقات ما بتتخيل قد ايه أنتوني صار في سرقات. اول شيء عملناه كشباب انه شباب خلينا نحط حرس على مدخل الشارع، بنقسم بعضنا، فادي بيقعد من 2 ل4، الي بيقعد من 4 ل6 الى اخره، وبلشنا نشوف انه عم نقدر نحن ننظم حالنا. طالما انت رح تكون معي الي اليوم، يلي راشد رقم تليفونك 03 561 961. عظيم. أنا بيتي هون بالخامس، أنا كنت بالشغل بالريفيرا بشتغل، كمان نحن تأذينا هون، بس ما كنت عارفة أوصل لأهلي. يعني للحظة قلت أمي وخيي وأختي وابني ماتوا. شعور فظيع. وصلنا، جيت ماشي أنا من الشغلة، ركضت أضوي التليفون، بس شفت ابني قال لي مامي ما تخافي، فادي وصوفي وتيتا عايشين. ما حاسس حاله منصاب، بدأ التليفون فتشت حالجرح. الحمد لله على كل شيء. ما حدا عن جد، لأن لو ما شباب الحي ما بناكل نحن كلنا، من كبيرنا لصغيرنا. هن عم يهتموا فينا وبالخدشرية بالحي، في ناس مش قادرة تترك بيوتها. اهلا. انت ساكنه هون؟ ايه هون، انا وابني واختي 3 طوابق، واختي انصابت وتجروح. ايه كنا هون، وبعد هذا اثر انا ايدي هون واجري، واختي هيها مقطبه كلها، وبيوت 3 طوابق. نحن بهالبنايه بنايه حنا منظر، وناطرين السعفه من حدا. يلا ان شاء الله خير. اليوم بنوصلكم صوتكم، وان شاء الله لبنانيه بين بعضنا، رح نوقف بين بعضنا. نهاد توفيق، ساكنه بالحي من 36 سنه، واخواتي لهم 40 سنه بالحي. بيتي هون بالطابق الثاني. كنا بالبيت وطلع اول انفجار، مرقت طياره ضربت اول مره. كل بيروت بتاكد انه طياره. ايه سمعتوها ايه كلكم. فوق بلاكينا قويه كتير. عندي ابن بنتي، فت فيه على التواليت، جوزي نايم بالاوضه، قلب عليه كل شيء، عم قويت الضغط، عم بينط عن البلكون، سحبه صهري كمشوا فوتوا، متعور كله، راسه واجره. شو بدي خبرك، اخترب بيتنا، شو بدي خبرك. يعني السيارة راحت والشغل راح والبيت راح، كل شيء. وجيراننا توفوا المحبين. صرختي كتير كبيرة أنتوني، شو بدي أقول لك. أنا خلقت بال77، ربيت بالقصف بالملاجئ بالتعتير، ما شفت شيء. أنا زلمة وحيد، ما عندي إخوة، لا خي ولا أخت. عندي بيي هانديكابي، أمي مريضة كانسر بتاخد شيميو، ومرتي بتاخد شيميو كمان، عندها ملدية، هيدي بتضلها معها كل العمر. دمر كل شيء، دمر مستقبلنا، دمر. عندي مصلحة أوديو لايتنج، عندي محل، راح محلي مش من زمان نافضه، حط عليه جانا عمري، جانا عمر أهلي.
رزقي كله راح، ما ضل شيء. ما بقى حدا يقول لي انه الصحة بدها صحة. ما حدا يقول لي حديد بحديد، حديد بده ثالث ورابع، بكره على العشقة فجأة بتروح خلص، غبرة كلها بتروح. تبقى انت تاجروا بدمنا. احد الاشخاص الله يسامحه الله يسامحه الله يسامحه، قلت له ما بقى لي شيء، بدي فرشه لانام عليها انا وعائلتي، جيب لي فرشه عليها دم ومخدي عليها دم. قلت له يا زلمه كيف بتجيبهم هيدول؟ يمكن دم جاري. كيف لك قلب؟ بيقول لي غسلها. انا زلمه مفتوح راسي بيقول لي غسلها. قلت له فل حتى ما اغلط معك، شيل الفرشه من هون، بنام على الارض اشرف لي، بنام على ارض هالبلد اشرف لي. بس شيء مؤلم جدا، بيعجز اللسان عن الوصف. انا تاريخي هون، دمي هون، دم اخواتي هون، اخواتي اللي هن اهلي وجيراني اللي ربيت انا وياهم. هذا ما بيروح هيك، لا ما في شيء بعوضه. عملنا هيدا البلان نحن، عملنا بيسكلي تو بلانز. هيدا اول واحد مقسم البنايات، كل بنايه رقمناهم. اذا بتطلع جبنا سبراي، اوكي، صرنا نرقم كل بنايه نحن حسب نحن كيف بنشوفها. هيدي 83 كا، هيدي البنايه 3 هلا بتشوف على كل مدخل بنايه في سبراي. اوكي، اخذنا ارقام كل السكان الحي، حطينا شو في اضرار جسديه شو في اضرار ماديه، ولوناهم باي برايورتيز، مين اللي اكثر اليوم بحاجه من غيره. وعلى هذا الاساس عملنا كاس. الكاس قلت لك قبل مسؤول عنها سعيد، واكوردنجلي بدنا نبلش نوزع مساعدات، نشوف شو فينا نعمل بكل الدونيشنز. هلا حدا عم يسال حتى لو بمبلغ كثير صغير، في بعت لنا اياهم لإلي او لإلكم دايركتلي، وبيفوتوا على قلب هذا الصندوق. صح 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 صح. شوفوني انتو. يا اهلا وسهلا. بونجور. كيفتي يا ماما؟ طمنين، هالكرواسانات طيبين؟ كرواسان طيبين؟ معلوم من ايديكم طيبين. ايه ما في منك. يلا كلوا. يلا هلا بناكل. عايشة وحدك؟ إيه؟ عايشة وحدك هون؟ ايه وما بدك تفلي من البيت، هذا بيتك وباقية فيه. ايه من وقت ما كنت ولد جيتنا هون وتجوزت وهيدا ما بفل الا وقت اللي بموت. ان شاء الله يعطيك 150 سنة عمر مش 100 بس. تقبرني الله يخليكم يا رب. عم بفوت لعندها نايلون حتى ما في. نو كومنت. طلعوا الحيط كيف فازز. الحيط زايح من حجمه. امبارح اجى جروب صبايا نظفت صبايا وشباب، ما في ازاز ما في شيء. ليك هو عم يصير ماشي 200 متر يعني 300 متر. انا كنت واقف هون عم بتفرج، دقيت لبي ولسعيد لانه هو كان يشتغل بالبور قديما، قلت له في شيء عم بيصير على البور، طلعت نتفرج. طلعنا وقفنا على السطح تفرجنا فوق، رجعنا نزلنا، رجعت جيت لهون عم بتفرج مرة ثانية، قلت خلص بده يصير شيء يعني، برمت وماشي هيك انا لهون، طلع اول انفجار، جيت هون جيت، رجعت برمت عم بتطلع مرة ثانية، لقيت الدخنة، ما هي الدخنة طلعت قبل الصوت، يعني اللي شفناه طلع قبل الصوت والضجة، بس شفت الدخنة وقفت هون اتخبيت وقلت يا عذرا، عفست هون يا عذرا، وطلعت انا والباب هيدا، ضربت فيه، طلعت جيت على الدرج وهي وكانت يعني. طلع شو بقي من بيته المعتب. يمكن معقول هلا قبل شوي واحد بيقعد وما بيعرف وين بده يبلش. مزبوط كلامك، يعني انت قلتها مزبوط، انا قاعد هون مش عارف شو عم بعمل، ليش قاعد هون، ما حدا بيعرف عن جد والله، شردنا وضايعين مش عارفين حتى اذا بدنا نرجع على اشغالنا او لا، يعني خربت حياتنا على الاخر. خربت حياتك بلحظه، خسرت البيت والسياره وكل شيء، وقاعد على كرسي بنص الطريق، ما بحياتك تخيلت تعملها، ما بتعرف وين تبلش. ما في وصف يعني للموضوع، ما فيك تتوقع شو في بهالراس.
بونجور. انا باين ميتون. انا هيدا عطنا الضغط قوي، هيدا ساعته شفته بالارض. ايتو هيدا المسيو صار له 10 دقايق بالذات الوقفه، ما بيعرف وين يبلش، ما بيعرف شو بيفكر، ما بيعرف اذا لازم يتلفن لحدا، ما بيعرف شيء. ان شاء الله كنا قلنا لكم انه هيدا اذا بدكم شارع من مئات الشوارع ببيروت، هيدا الشارع يلي رجع جمع الناس مع بعضهم، كل العالم مع بعضهم، كل الناس لبعضهم، كل حدا عم بيجرب يساعد على طريقته، عم بيجرب يفكر على طريقته، بس مثل ما شفتوا العالم خسرت كل شيء، ما حدا يقول انه طب ما هو معه مصاري، ما بقى معه شيء، ما بقى معه غساله، ما بقى معه تي في، ما بقى معه ازاز، ما بقى معه شيء، يعني واحد اللي بيتجوز بيعمل ليست دو مارياج، ويدنج ليست كرمال يجمع، تخيلوا كل هالعالم بدها ويدنج ليست اليوم، ما بقى معهم شيء، فكل حدا برات لبنان بده يساعد وبده يشوف اشياء عم تتغير ويلمسها، مش تتودى على الدولة او تتودى لجمعيات كتير كبار او يلي هن في يوصل ويساعد ويسندكم. اخر مساج لكل الناس قبل ما نقول لهم باي. اخر مسج بدنا نقوله انه نحن ما رح نترك لبنان لحديت هاللحظه هيدي، ما رح نترك لبنان، هول البيوت ما رح نبيعهم. يلا ميرسي بوكو، الله يقويكم جميعا، وبنرجع بنلتقى ان شاء الله قريبا بمساعده اكبر من الله راد، لانه ممنوع حدا يوصل على الشتويه مش بيته مسكر. ثانك يو سو ماتش انطوني، ميرسي لك.